السلام عليكم. النهارده هنعمل وصفة جديدة، هنعمل الدونر التركي، الوصفة الترند اللي مالية السوشيال ميديا. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة، يا رب تعجبكم. نبدأ على بركة الله. الكميات طبعا هتكون كل واحد يعمل الكمية المناسبة ليه. التوابل اللي استخدمناها عبارة عن بابريكا، حبهان مطحون، قرفة، جنزبيل، فلفل اسود، كمون، كزبرة، وشوية من الملح، شوية من زيت الزيتون، وشوية من الثوم، وبصلاية كبيرة متقطعة مكعبات، وطبعا اللحم. هفرم البصل والثوم الأول عشان أتأكد إنهم اتفرموا كويس. الوصفة سهلة جدا جدا وفعلا تستاهل التجربة. بعد ما فرمنا البصل والثوم كويس هضيف معاهم اللحمة ونفرمهم كلهم مع بعض. هفرم اللحمة فرمتين تلاتة، وبعدين هضيف عليها معلقتين من الزبادي والتوابل وزيت الزيتون والملح، واسيب كله يتفرم مع بعضه. انا مولعه الفرن وسايباه يسخن على درجه حراره 180. كده خلاص اتفرمت ونعمت وبقت تمام قوي. هجيب صينيه هدهنها بشويه من زيت الزيتون، هبل ايدي بشويه من الزيت وهعملهم كور. ما خدتش مننا اي وقت نهائي. كده خلاص كورناهم، هنبتدي نفردهم كل كرة لوحدها على حدة. هبتدي افردها، بتتفرد بالايد ما بتاخدش وقت، لكن لو انت عايزه تفردي بالرول اللي بيفردوا بيه ده براحتك. مش عاوزه خلاص اعمليها. انا عملتها بايدي عشان اتحسس العجينه تحت ايدي لسه تخينه ولا بقى سمكها كده كويس. فانا فضلت ان افردها بايدي عشان ابقى عارفه السمك كويس. مجرد تمشي ايدك عليها بتلاقيها اتفردت. السمك بتاعها بيكون رفيع جدا، سهلة جدا جدا وما بتاخدش اي وقت خالص في الفرد ولا مجهود. بعد كده هطبقها بالشكل ده. انا كده خلصت، عملت كل الكمية اللي عندي. هبتدي اجيب صينية فرن وارص فيها ورق الزبدة اللي فيه اللحمة ده. هدخلها الفرن على درجة حرارة 180، بتاخد حوالي من 20 ل 25 دقيقة في الفرن، وبتخرج معانا بالشكل ده. شايفين شكلها؟ هندوق حتة منها عشان نشوف الطعم. طعمها جميل جدا. هبتدي اطلعها كلها، افكها من ورق الزبدة. ادي كل اللحمة اللي معانا او كل الدونر اللي معانا. هقطعها قطع صغيرة واحطها في صينية او في طبق. هنعمل لها طشة حلوة ظريفة كده، طعمها حلو قوي وتديها نكهة وطعم اكتر. معلقة من الزبدة هسخنها على النار، وهضيف عليها معلقة من البابريكا وشوية من الفلفل الاسود، وهرشهم على وش الدونر، وهغطيهم بالعيش عشان العيش يشرب من الصوص اللي احنا عملناه. قدمنا معاها بصل قطعته جوليان، وحطيت عليه بقدونس وشوية من الملح والفلفل وقلبته مع بعض.
قطعت كمان حلقات من الطماطم، وادي الدونر بتاعنا. قدمنا معاها كمان معشوقة الجماهير الطماطم المتبلة بالثوم والفلفل، وشوية من البقدونس، وشوية من عصير الليمون، وشوية من زيت الزيتون، وهضيف كمون وملح وفلفل اسود، وفرمناهم في الخلاط وحطيتهم على شرايح الطماطم. هنبتدي نعمل السندوتشات. هحط شوية من الدونر وشوية من الطماطم والبصل المتبل ده. عملنا كمان سلطة الطحينة، ودي طريقتها سهلة جدا. فصين توم، معلقتين زبادي، شوية من الطحينة، عصير ليمون، ومعلقتين من زيت الزيتون أو أي زيت نباتي عندك، وشوية من الكمون وملح وفلفل أسود. هلف السندوتش رول وأحطه في الطاسة على النار ياخد لون كده ويتحمر. الوصفة حلوة جدا وتستحق التجربة، وأتمنى إن انتوا تجربوها. وصفة حلوة قوي قوي. ادي العيش لما حمرناه هلفه في ألمونيا من ناحيتين عشان هنقسمه من النص. شايفين شكل الوصفة بتاعتنا؟ تحفة بجد. شايفين شكل السندوتش؟ رهيب. السندوتشات رهيبة، تحفة بجد الوصفة. أتمنى إن انتوا تجربوها وأتمنى إنها تعجبكم. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير، وإلى اللقاء في وصفات أخرى قادمة. سلام عليكم.